سعدون الساعدي فتح محل مال عطور، تعالوا وياي خلينا نشوف عطوره هم 10,000 مثل الصمون لو لا. حبيبي سعدون، العطر مالتك بعد 10,000؟ اول شيء نورت، رمضان كريم عليك. هو عطور 10,000 بعد وينك؟ طورنا وطقينا والله وفقنا، وهذا مشروعنا الجميل ونجاح العطر 100/100. شرفت ونورت، الف تحية لك ولمتابعينك يا مبدع. عندنا جوائز قبل العيد بيومين نسحبهم، وهي قيمة الجوائز 10 موبايلات. اي واحد راح يشتري يسجل اسمه وعنوانه ورقمه. زورونا جميلة شارع خير الله. والصراحة أغلب عطوره كان فواحات وثبات مالتهم كلش عالي. حبيبي سعدون، عرفني على عطور السعادة. حقيقة أنا عندي 5 ايتمات الحمد لله. أول ما صار عندي item الله وفقني كملت 4 ايتمات، واحد الله أطيب. يرزقك. الله يعزك، واحد أطيب من الآخر وعنده قصة، هذا اللي ما يخجل. أنا بمرور الأيام إن شاء الله راح تصير بس عطور السعادة فقط، ايتمات هواي عطور السعادة، بس الراد له وقت. حبيبي سعدون، أريد خصم خاص من يمك المتابعين. كأنك على خصم. في دول عمان. أي واحد يجي من طرفك هنا راح يريد ياخذ مخول، شو ينطي خليه ينطي. في دول بعد الأرض. شو يريد؟ انت الذهب ما وما نسوي له تقصر. خصم، يريد ينطي ما ينطي بكيفه. في دول عمان. بعد. بعد انا ما احكي اي شيء. فك صمون. عيوني وعلي ورمضان هسه تنوم شوربة اطلع اني. انا اليوم كنت ببغداد بجميله بشارع خير الله جوا كافيه البغدادي يم عطر السعادة.